تلاقي في بنت حلوه طالعه بزوم ان على وشها بالميك اب بتاع بتتكلم في التسويق، او هوك صايع او هوك جامد بالظبط كده او بتاع، يخليه يكمل الفيديو للاخر، بس كم المحتوى اللي جوه فارغ. هي دايما مشكلتنا كده ان هي جاذبه، محتوى جاذب. تلاقي في بنت حلوه طالعه بزوم ان على وشها بالميك اب بتاع بتتكلم في التسويق، او هوك صايع او هوك جامد بالظبط كده او بتاع، يخليه يكمل الفيديو للاخر، بس كم المحتوى اللي جوه فارغ. صلاحيته ايه؟ على فكره احنا بنعمل المقارنات ديت، يعني لما بتخش على السوشيال ميديا اكاونتس على نفس البلاتفورم بتاعه منصات محترمه وحسابات لشركات كبيره او مؤسسات او مؤسسات اكاديميه كبيره، وتقارن عدد الفولورز وشكل الانجيجمنت عليها فيرسز اللي موجود على محتوى تاني تجاري او اعلامي، بتلاقي شتان. يعني تلاقي مثلا حاجه زي مثلا الحساب الخاص بهارفرد بالعربي، هارفرد بزنس ريفيو بالعربي، تلاقي فيه عليه مثلا 20 لايك، 50-60 الف فولور. تخش بقى على فلان الفلاني اللي عامل نفسه خبير تسويق، تلاقي فيه 200 مليون 300 مليون فولو. انت متخيل بقى كمل بالظبط كده. التاني بيتكلم كلامه طبعا اكيد مش جاذب، مفيش 200 مليون ناجح عبقري في الدنيا.